ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا كويسين. كنت قريت جملة من كام يوم وهي بصراحة بتوريني وبتوريكوا قد ايه ربنا جميل وقد ايه ربنا رحيم بينا. وهي من تربية الله لك أنه يعلم أن في قلبك مرضا أنت عاجز عن علاجه باختيارك، فيبتليك بصعوبات تخرجه رغما عنك فتتألم قليلا ثم تضحك بعد ذلك. هو في جمال ورحمة كده. يعني انت ممكن يكون في حياتك حاجة بتسبب لك ألم شديد جدا، بس انت مش بتخرجها من حياتك، انت عارف ان هي بتوجعك، انت عارف ان هي سبب ان حياتك مش مبسوط فيها، بس انت مكمل ومتمسك بيها ومختار ان مهما ربنا يديلك الاشارات ان انت محتاج تبعد، انت برضو عايز تكمل. كأنك بتقاوح ومتخيل ان هيتكتب لك فيها الخير، بالرغم ان كل الاشارات بتقولك ان هي شر ليك. ويتحول ده لمرض عندك، مرض وانت مش عايز تعالجه. طب وهو ربنا هيسيب المرض ده جواك؟ لا طبعا، عشان ربنا بيحبك. ربنا هيفضل يطلع المرض ده غصب عنك. هتفضل تسأل طب ليه يا رب؟ ما انا كنت مستعدة استحمل اكتر. بس ربنا عارف ان انت لو كنت استحملت اكتر كان ده هيكون سبب في دمارك تماما. وهو بيحبك ومش عايزك تتوجع اكتر من كده. هيخليك تتألم دلوقتي ألم قليل شوية. هو قليل علشان هو هينتهي، وبعد ما ينتهي هيعوضك عن كل اللي انت شفته بحاجة احسن بكتير جدا من اللي انت عايشها. عايزة اقول بس ان على قد ما الكلام ممكن يبان سهل، وعلى قد ما ممكن حد يقولك ربنا هيعوضك فانت خلاص كده هو انا المفروض ابقى مرتاح ومبسوط، لا. هو انت بتبقى متألم وموجوع وهتفضل تتألم وتتوجع اكتر واكتر، وهتفضل الحاجات اللي بتألمك جواك وتفضل تفتكرها. بس صدقني هيجي وقت وربنا هيشيل كل الألم ده من جواك، لأن هو بيحبك، هو اللي خرجك من الحاجة اللي انت كنت قابلها على نفسك بالرغم ان هي بتأذيك، بس هو مش قابلها عليك. ربنا يعوض كل حد شاف ظلم في حياته أو شاف ألم في حياته أو شاف أي نوع من أنواع الوجع. وصدقوني ربنا ما بينساش حق حد. صدقوني كل الحاجة اللي بتتعمل فيكو مهما كانت صعبة، مهما كان ظلم انت شفته، مهما كان انت رضيت على ابتلاء معين، ربنا هيعوضك خير وأحسن منه كتير، وهينسيك كل الألم اللي انت شفته في حياتك. أشوفكم يوم تاني إن شاء الله.